نبدأ بالصلاة على رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، فصلوا على خير البشر. إذا الوثبة يتقدم على الوحدة بهدف في حمص. الكرة تفلت، الكردي جول! جول أول لفريق جبلة. حمزة الكردي ويرفض الاحتفال. حمزة الكردي عم يمنح الطليعة التقدم بخطأ دفاعي أو خطأ قاتل كان من محمود الخلف. حمزة الكردي عم يسجل الهدف الأول لفريق جبلة. طبعا حركة جميلة جدا من حمزة الكردي، عم يسجل وما عم يحتفل لأنه الهدف على فريقه السابق. إذا حمزة الكردي يسجل الأول لفريق جبلة. خطأ قاتل من حارس فريق الطليعة، تفلت الكرة من يده وحمزة الكردي لا يفوت الفرصة ويسجل الأول لفريق جبلة. جبلة يتقدم على الطليعة بالدقيقة 19. شوف الإعادة بالهدف، كانت الكرة الطويلة محمود الخلف ارتكب لمصلحة هادي المصري. بخبرته الكبيرة هادي المصري دائما عم نلاحظ انه عم يقدر يحتفظ محمد الحسن على والكرة ملعوبة داخل منطقة الجزاء، بتوصل لمحمد الزين، ومحمد داخل منطقة الجزاء من جديد والكرة جول! جول جميل لفريق الطليعة، والطليعة عم بيسجل الهدف التعادل قبل الدخول لغرفة البدلاء أو غرفة المشالح. هادي المصري ترجع الكرة عند فريق الطليعة. سعد الله قطرميس، سعد الله، شعيب العلي معه الكرة، شعيب، ريفا لشعيب، شعيب بغير جهة اللعب لحمزة الكردي. لحظات الأخيرة هل تثمر عن هدف ثالث؟ حمزة الكردي، حمزة للبحر، جول قاتل لفريق جبلة، هدف الفوز لفريق. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.